السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، اخباركم عاملين ايه؟ يا رب الكل يكون في افضل حال. حلقة جديدة معاكم النهاردة، مكملين في سلسلة الفيديوهات القصيرة اللي وعدنا حضراتكم بيها. هنتكلم النهاردة في حلقة جديدة بعنوان الشفاء بتاع اللثة الحساسة. يا دكتور بياخد وقت قد ايه؟ اقول لك الوقت بيتوقف على شدة الحالة ونوع العلاج المستخدم معاك اللي بيستخدمه الدكتور. تمام. طب وايه تاني؟ قالك في الغالب بياخد من اسبوع لاسبوعين عشان يتم الشفاء على خير باذن الله. فانا عايز اقول لك، انا بس بديك معلومه عامه عشان تخلي بالك منك، او بديك نبذه تكون عارفها بسيطه على هذا الموضوع، عشان برضو ما تكونش متسرع انك تقول بدأنا العلاج لسه ما فيش لسه كذا. ساعات ده كده بتقول لك يا ابني طب احنا عملنا سحر، عشان مثلا انت مستعجل جدا على يقول لك خدت العلاج مش عارف المريض بسرعه يقول لك ما فيش نتيجه زي ما هو الالم مش عارف زي كده. فعشان كده ناس كتير ليه بنرجع ونقول نفس المشكله، حاول نروح للدكتور بدري. في ناس كتير ساعات بتيجي بيكون الضرس مثلا ايه بايظ خالص، وتيجي تاخد علاج يقول لك مثلا الدكتور هتمشي على الكورس ده 3 ايام او اسبوع وتجيلي. بيكون اصلا الضرس هو قبل ما يجي لك هو خد يعني حوالي 3 أو 4 انواع مسكنات، او واخد كميات مضادات حيويه. يا اما بينوع يا اما بياخدها بكميات كبيره لحد ما يوصل مرحله ان هو ما جابش نتيجه معاه، لان هو ما جالكش غير لما فعلا ايه بدا يوصل لمرحله هو ايه مش عارف يلاقي لها حل. انا ممكن الاول ايه وجعه هو في الشغل وهو في البيت مع العيال مش عارف، هات طب مسكن، هات طب برشامه مش عارف مضاد حيوي، هات. يقعد لواحد يقول له طب خد لك برشامه كذا كذا. لولا ما بيجيلكش الا لما تبقى مشكله ايه بدات ان هي تكبر. بس دي حلقه النهارده، اشوفكم الحلقه الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.